أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الجمعة الماضية ذكرت غزوة ذي قرد، وأخبرتكم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد بعث بعض أصحابه إلى العدو قبل الخروج لهذه الغزوة، ثم خرج خلفهم بجيشه، فقد ورد في هذا الخصوص أكثر. لما أقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه ورآهم العدو هربوا، أي هرب العدو. ثم حين وصل المسلمون مكان نزول العدو وجدوا فرس أبي قتادة قد عقرت، فقال أحد الصحابة: يا رسول الله، إن فرس أبي قتادة قد عقرت. فوقف النبي صلى الله عليه وسلم عندها وقال مرتين: ما أكثر أعداءك في الحرب. ثم انطلق صلى الله عليه وسلم مع الصحابة حتى وصل إلى مكان كان قد صارع فيه أبو قتادة مسعدة، وقد ورد ذكر ذلك في الخطبة الماضية، فظنوا أن أبا قتادة مسجن في ثوب، فقال أحد الصحابة: يا رسول الله، قد استشهد أبو قتادة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله أبا قتادة، والذي أكرمني بما أكرمني به، إن أبا قتادة على آثار القوم يرتجز. يقول سيدنا أبو قتادة أنهم، أي رجال جيش المسلمين، حين نظروا إلى فرسي قد عقرت ونظروا المقتول مسجن في ثيابي ظنوا أنني استشهدت، فتقدم أبو بكر وعمر بن الخطاب رضي الله عنهما يسعيان حتى كشفا الثوب، فإذا وجه مسعدة، فقالا: الله أكبر، صدق ورسوله، هذا مسعدة يا رسول الله. فكبر الصحابة أيضا، ولم ينشب أن وصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم أبو قتادة يحوش اللقاح، فقال صلى الله عليه وسلم: أفلح وجهك يا أبا قتادة. أبو قتادة سيد الفرسان، بارك الله فيك يا أبا قتادة. وفي رواية أخرى قال النبي صلى الله عليه وسلم: بارك الله فيك يا أبا قتادة، وفي ولدك وفي ولد ولدك. ثم قال صلى الله عليه وسلم: ما هذا بوجهك يا أبا قتادة؟ قال: قد أصابني سهم يا رسول الله، فداك أبي وأمي، والذي أكرمك
إني قد ظننت أني نزعته. کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، مجھے ایک تیر لگا تھا، اس ذات کی قسم قال صلى الله عليه وسلم: میرا خیال تھا کہ میں نے تیر نکال دیا، أدن مني يا أبا قتادة، فدنوت منه قتادہ میرے قریب آؤ، فنزع النصل نزعا رفيقا، رسول کے قریب ہوا ثم بزق فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ووضع راحته عليه. اور اپنا لوٹا فوالذي أكرم محمدا صلى الله عليه وسلم بالنبوة ما ضرب علي ساعة قط ذات کی قسم ولا قرح جس نے قط آپ علي. صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت عطا کی، مجھے یوں لگتا تھا جیسے في الخطبة الماضية ذكر أن أبا قتادة كان قد أخرج الحديدة بنفسه، ومن المحتمل أن يكون النصل قد بقي فيه فنزعه النبي صلى الله عليه وسلم الآن. رہ گیا ہو، وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم حين رأى أبا قتادة رضي الله عنه قال: آیت میں ہے اللهم بارك له في شعره وبشره، حضرت ابو قتادہ کو دیکھا تو فرمایا وقال: أفلح وجهك، اس کے بالوں، فقال: وجهك يا رسول الله. اور فرمایا تمہارا چہرہ کامیاب ہو گیا، ثم حين مات أبو قتادة وهو ابن 70 سنة وكأنه ابن 15 سنة، ابو قتادہ أي كان وجهه يبدو شابا. تب بھی کہتے ہیں کہ ان کے چہرے سے وہ آپ چہرے سے 15 في هذه الغزوة نجد ذكر مواجهة سيدنا سلمة مع العدو في ذي قرد كالتالي: قال سيدنا سلمة: كنت أعدو في أثر القوم، فوالذي أكرم وجهه حتى ما أرى من ورائي من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا غبارهم شيئا. جس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت دی، مجھے آپ وكأن العدو قد وصل قبل غيبوبة الشمس إلى شعب فيه ماء مجھے ان کا يقال له قرد، دشمن غروب آفتاب سے پہلے فأرادوا أن يشربوا منه فأبصروني أعدو وراءهم فعطفوا عنه، انہوں نے وہاں سے وكانت الشمس قد غربت، تراءى لي شخص ورميته، ہی ہوں تو وہ اس سے ہٹ گئے، سورج غروب ہو چکا تھا، میں نے ایک شخص وكان الذي رميته بكرة فأتبعته بسهم آخر فعلق به سهمان، اور دونوں تیر اسے لگے، وہ دو گھوڑے چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے، تو میں نے ان دونوں کو پکڑ وخلفوا فرسين فأمسكتهما. دیر میں حضرت وإلى ذلك الحين كان النبي صلى الله عليه وسلم قد لحق بنا فجئت بهما أسوقهما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ذو قرد پہنچنے کے وعن وصول رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ذي قرد بعد کہتے ہیں يقول سيدنا سلمة: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کے وقت پہنچے، وصل النبي صلى الله عليه وسلم عشاء إلى الماء الذي أجليت العدو عنه، اور ہر وہ چیز جو میں نے دشمن فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أخذ تلك الإبل وكل ما قد استنقذته من المشركين، وإذا بلال نحر ناقة من الإبل التي استنقذت من القوم وشوى لرسول الله صلى الله عليه وسلم من سنامها وكبدها، 10 اونٹ بھیجے، وبعث سيدنا سعد بن عبادة 10 من الجمال محملة بالتمر فوصلت إليه صلى الله عليه وسلم في ذي قرد. يقول سيدنا سلمة: قلت يا رسول الله قد حميت القوم والماء ساتھ روانہ وهم عطاشا خلفي، فانتخب من القوم 100 رجل فأتبع القوم فلا يبقى مخبر إلا قتلته. آگ کی فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه في ضوء النار وقال: کیا تم يا سلمة أتراك كنت فاعلا؟ قلت: نعم والذي أكرمك. فقال: ملكت فأسجح، أي تم نے ان پر قابو پا لیا، ما دمت أمسكتهم فارفق بهم. یہ عرب کے محاوروں میں سے ایک محاورہ ہے، وهذا تعبير عربي ومعناه إن خير العفو أن ارفق سختی سے کام ولا تقسو، فما داموا قد هربوا فلا داعي لملاحقتهم. اس جنگ کے واقعات میں يقول سيدنا سلمة في بيان أحداث هذه الغزوة: بیان کرتے ہیں کہ صبح کے فلما أصبحنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سواروں خير فرساننا اليوم أبو قتادة، قتادہ وخير رجالتنا سلمة. اقبا ہے،
وأعطاني النبي صلى الله عليه وسلم نصيب فارس وراجل كليهما، ثم أردفني وراءه. حضرت سلمہ کہتے ہیں وهناك رواية لسيدنا سلمة في هذا السفر فقد قال: فلما اقتربنا من المدينة عائدين جعل أحد الصحابة ينادي، وكان سريع العدو: کوئی مجھے اپنی اونٹنی پر اپنے پیچھے سوار کیا. هل من يسابقني إلى المدينة؟ اس سفر میں فعل ذلك مرارا، ایک اور واقعہ روایت کا وأنا وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم مردفا. حضرت سلمہ کہتے ہیں قلت لذلك الأنصاري: واپسی کے وقت جب ہم مدینے کے قریب پہنچے تو ایک انصاری أما صحابی تكرم كريما جو دوڑنے میں بہت تیز تھے ولا تهاب شريفا إذ تنادي هكذا؟ ہے جو میرے ساتھ دوڑ میں مقابلہ کرے یعنی مدینہ طیبہ تک دوڑ لگائے. قال: لا، 3 مرتبہ إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ہی قلت: اونٹنی پر يا رسول الله سوار تھا. بأبي أنت وأمي خلني فلأسابق الرجل. کہ کیا تم کسی معزز کی عزت قال: إن شئت. تمہیں کسی شریف آدمی کا ڈر نہیں قلت: أذهب. اعلان کرتے پھر رہے. اس نے کہا ثم ثنيت رجلي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور مجھے کوئی نہیں ڈرتا. فطفرت عن الناقة، میں نے ثم ارتبطت عليه شرفا أو شرفين، يعني استبقيت نفسي، میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں مجھے اس آدمی ثم عدوت حتى ألحقه آپ نے فرمایا ٹھیک ہے اگر تم چاہتے فأصك بين كتفيه بيدي، میں نے وقلت: سبقتك والله. میں نے اپنے پاؤں موڑے اور چھلانگ ماری. فضحك وقال: والله إني أيضا أظن ذلك. فسبقته حتى قدمنا المدينة. اور اپنی طاقت بچاتا رہا. پھر میں تیز أما فترة غياب النبي صلى الله عليه وسلم عن المدينة في هذه الغزوة اور کہا فقد ورد في تفصيله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم غادر صباح يوم الأربعاء میں اس دوڑ میں وأقام في ذي قرد یہاں تک کہ ہم يوما وليلة للحصول على أي معلومات عن العدو، ثم عاد إلى المدينة يوم الاثنين، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے وبذلك يكون قد قضى 5 ليال خارج المدينة. تفصیل میں لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدھ کی صبح روانہ ہوئے اور آپ نے ایک رات ایک دن ذو قرد میں قیام فرما کر فرمایا ذكر من قتل في هذه الغزوة من المسلمين: محرز بن نضلة، مدینہ واپس تشریف لائے. یوں آپ وعند ابن هشام استشهد ابن وقاص بن مجزز، جنگ میں وكان ابن أبي ذر قد قتل من قبل في حظيرة الإبل. ومن الكفار عبد الرحمن بن عيينة، وحبيب بن عيينة، بھی شہید ہوئے تھے. ومسعدة بن حكمة فزاري، وأوبار وابنه عمرو. کے بارے میں شہید کر دیے گئے تھے. کفار کے بارے میں لکھا ہے کہ کفار میں سے عبد الرحمن بن عیینہ، حبیب بن عیینہ، مسعدہ بن حکمہ فزاری، وكان الأعداء قد أسروا زوجة أبي ذر كما ذكرت من قبل. حضرت ابو ذر کی بیوی المهاجمون أسروا امرأة أبي ذر وأخذوها معهم، پہلے فكانت المرأة في الوثاق، وكان القوم يريحون نعمهم بين يدي بيوتهم. اس کو باندھ کر رکھا فانفلتت ذات ليلة من الوثاق فأتت الإبل، سامنے رات کو رکھتے تھے. فجعلت إذا دنت من البعير سے چھٹ گئی رغا فتتركه اونٹوں کے پاس آئی حتى انتهت إلى العضباء فلم ترغ. تو وہ بلبلاتا اسے چھوڑ دیتی. وہ شور میں العضباء ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم التي كان العدو نهبها، فلما وصلت المرأة إليها لم ترغ وظلت هادئة، اس کے پاس پہنچی وهي ناقة مدربة، فقعدت المرأة في عجزها ثم زجرتها فانطلقت، وقد رأوها فطلبوها فأعجزتهم. قال الراوي: ونذرت المرأة إن نجاها الله سبحانه وتعالى لتنحرنها. راوی کہتے ہیں فلما قدمت المدينة رآها الناس فقالوا: العضباء ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم. کو ذبح کر دیں. فقالت: جب وہ إنها نذرت دیکھا إن نجاها الله عليها لتنحرنها. ازبا ہے فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكروا ذلك له، یہ نجات دے فقال: تو وہ اس کی قربانی کرے گی. سبحان الله، صبر
بئس ما جزتها، نذرت إن نجاها الله لتنحرنها، أي هذا الجزاء ليس حسنا. ثم قال صلى الله عليه وسلم: لا وفاء لنذر في معصية ولا فيما لا يملك ابن آدم، أي لست مالكتها، إنما هي ناقة من إبلي، ارجعي إلى أهلك على بركة الله. الآن سأتناول ذكر سرية تسمى سرية عبان بن سعيد إلى نجد. حدثت هذه السرية في محرم سنة 7 للهجرة، وفي رواية أخرى في جماد الثاني السنة 7 للهجرة. وكتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أيضا أنها حدثت في محرم السنة 7 للهجرة. ويرجح أن تاريخ هذه السرية في محرم من السنة 7 للهجرة، لأن الروايات تذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث أبان بن سعيد رضي الله عنه من المدينة إلى نجد قبل خروجه إلى خيبر، وكان الخروج إلى خيبر في محرم من السنة 7 للهجرة. والتعريف بأبان بن سعيد رضي الله عنه أن أباه كان من أكابر قريش، وكان أخواه خالد وعمر قد أسلما قبله وهاجرا إلى الحبشة، وشارك أبان في غزوة بدر من طرف المشركين، وقد أجار عثمان رضي الله عنه خلال صلح الحديبية. وعندما عاد عمرو وخالد من الحبشة أرسلا إلى أبان حتى اجتمع الثلاثة في حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم في أيام خيبر، وأسلم أبان. وفي رواية أن أبان بن سعيد رضي الله عنه أسلم في الفترة ما بين صلح الحديبية وغزوة خيبر. كان أبان رضي الله عنه عاملا على البحرين عند وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد ذلك جاء إلى أبي بكر رضي الله عنه ثم ذهب إلى الشام، واستشهد رضي الله عنه سنة 13 للهجرة. وحسب رواية أخرى توفي سنة 27 للهجرة في خلافة عثمان. قبل الخروج إلى غزوة خيبر أرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم جيشا إلى نجد تحت قيادة أبان بن سعيد رضي الله عنه. نجد هي منطقة شبه صحراوية، ولكنها خصبة تحتوي على العديد من الوديان والجبال، تمتد من اليمن في الجنوب إلى الشام والعراق في الشمال. تقع صحراء الحجاز في غربها. ترتفع هذه المنطقة 1200 متر عن سطح البحر، ولهذا الارتفاع سميت بنجد. كان الهدف من هذا الجيش هو حماية المدينة من القبائل المعادية في غياب رسول الله صلى الله عليه وسلم. كانت هذه القبائل دائما تتحين الفرص المناسبة لمهاجمة المدينة، وكان خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أصحابه من المدينة يعتبر فرصة مثالية للهجوم عليها. وكان العدو يظن أن النبي صلى الله عليه وسلم خارج المدينة مع جيشه والكثير من الناس، وأن المدينة بها عدد قليل من الناس، لذا يمكنهم مهاجمتها والاستيلاء عليها. ولهذا السبب كان النبي صلى الله عليه وسلم كلما خرج في غزوة أرسل بعض الصحابة إلى هذه القبائل كإجراء احترازي. ورد ذكر هذه السرية في صحيح البخاري كالتالي: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم أبان على سرية من المدينة قبل نجد، قال أبو هريرة: فقدم أبان وأصحابه على النبي صلى الله عليه وسلم بخيبر بعدما افتتحها. قال أبو هريرة: قلت يا رسول الله لا تقسم لهم، أي يجب أن لا يكون لهم نصيب من غنائم خيبر. فبدأ الشجار بينهما، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبان اجلس، فلم يقسم لهم لأنهم لم يشتركوا في معركة خيبر مباشرة. قد يكون هذا هو السبب. ثم يرد في التاريخ ذكر غزوة مشهورة تعرف بغزوة خيبر. خيبر هي منطقة خضراء واسعة مروية بالينابيع والمياه الوفيرة، وتعد من أكبر مزارع النخيل في شبه الجزيرة العربية.
يمكن تقدير خصوبتها من حقيقة أن واديا واحدا من خيبر المعروف باسم كتيبة كان يضم 40,000 نخلة. كان وادي خيبر يقع على مسافة حوالي 96 ميلا شمال المدينة. كان اليهود مستوطنين هناك منذ القدم. وفقا للمرويات التاريخية كان يهود بني إسرائيل مستوطنين هناك منذ زمن سيدنا موسى عليه السلام. وبحسب بعض المؤرخين استوطن اليهود هناك في زمن نبوخذ نصر. وهناك رواية أخرى تؤدي إلى نفس النتيجة، أن اليهود كانوا مستوطنين في خيبر منذ القدم، وكانوا يعيشون هناك في قلاع كبيرة، وكان المكان ذا أهمية كبيرة لديهم وما زال كذلك. في اللغة العبرية كلمة خيبر نفسها تعني قلعة. كانت بعض قبائل اليهود مستوطنة في المدينة أيضا، لكن يهود خيبر تميزوا بأنهم كانوا يفوقون جميع اليهود الآخرين في الشجاعة والثبات في القتال، وكانوا أكثر اتحادا فيما بينهم مقارنة بغيرهم. ولذلك اعتبرت هذه المنطقة قوة موحدة في العرب، سواء كانوا يهود المدينة أو يهود خيبر، فقد بلغت مؤامراتهم وتحريضاتهم ضد النبي صلى الله عليه وسلم والإسلام حد التمرد. ولم تدخر هذه الأمة المتزايدة في البغض والعداوة جهدا في استخدام كل قواها للقضاء على الإسلام وعلى النبي صلى الله عليه وسلم. وعلى العكس من ذلك عامل النبي صلى الله عليه وسلم يهود المدينة باللين دائما، وعقد معهم مواثيق السلام، وكلما نقضوا عهدا أو خالفوه كان سعيه صلى الله عليه وسلم الأول هو العفو والصفح. حتى إنهم حاولوا قتل النبي صلى الله عليه وسلم مرات عديدة، وتعاونوا مع القوى الخارجية لمهاجمة المدينة ناقضين الميثاق. ولو عوقب كل هؤلاء اليهود بأشد العقوبات جزاء على ذلك لكان عين العدل والإنصاف، لكن عفو النبي صلى الله عليه وسلم ورحمته كانا عظيمين لدرجة أنهم منحهم الأمان على أرواحهم وأموالهم، ونفاهم من المدينة مع السماح لهم بأخذ ما استطاعوا حمله. ولو كان هدف النبي صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله الإكراه لما سامح يهود المدينة على نقضهم المتكرر للميثاق. ولو كان هدفه صلى الله عليه وسلم سفك الدماء لما منح بني قينقاع وبني النضير الأمان ليغادروا المدينة بسلام. ولو كان هدفه الحصول على المال والثروة لما سمح لبني النضير الذين كانوا يعدون أغنى جماعة في الجزيرة العربية، لما سمح لهم بحمل ذهبهم وفضتهم في القرب والأكياس الكبيرة أمام أهل المدينة وعلى مرأى منهم. بعد كل هذا الإحسان والعفو الذي أظهره النبي صلى الله عليه وسلم تجاه يهود المدينة، كان ينبغي عليهم بعد استيطانهم خيبر أن يعيشوا في جو من السلام والأمن مع الإسلام ومؤسسه. بعد نفيهم من المدينة استقر عدد من يهود المدينة في خيبر، لكن خيبر التي كانت أصلا قوة حربية كبيرة أصبحت الآن مركزا للمؤامرات الخطيرة ضد المسلمين. ذهب يهود خيبر بوفد كبير يضم كبار زعمائهم إلى مكة للقاء المشركين فيها، وخططوا للقضاء على النبي صلى الله عليه وسلم والإسلام. وبعد كسب موافقتهم ذهب وفدهم إلى القبائل المختلفة المجاورة، وأعدوا قبيلة تلو أخرى حتى جمعوا جيشا كبيرا في التاريخ المعاصر قوامه 15,000 مقاتل، وهاجموا المدينة فيما يعرف في التاريخ الإسلامي بغزوة الأحزاب أو معركة الخندق.
ولا شك في أنه لولا تأييد الله تعالى ونصرته الخاصة للإسلام لربما محي اسم المدينة والمسلمين. ولا شك في أن المدبرين الرئيسيين لهذه المؤامرة الخطيرة كانوا يهود خيبر، الذين كانوا عاكفين الآن على القضاء على المسلمين. العقوبة الشديدة التي نالها بنو قريظة في المدينة على نقضهم العهد أول مرة أيضا لم تغير سلوك يهود خيبر، لذلك أصبح ضروريا جدا لاستعادة الأمن والسلام في المنطقة اتخاذ إجراء مباشر ضد هذه الأمة الناقضة للعهود والمتآمرة، وليتمكن كل شخص من ممارسة دينه ومعتقده في مكانه بسلام وأمان وبدون خوف، حتى يكون الدين لله، أي يكون الدين خالصا لله، ولا يكون هناك إكراه في الدين، لأن الدين أمر بين الله وعباده. هناك مستشرق معروف اسمه مونتغومري وات، الذي لا يتردد قطعا في نفث السم ضد الإسلام ومؤسسه. يقول في كتابه ما معناه: كان السبب الواضح وراء الهجوم على خيبر هو أنهم أي أهل خيبر استخدموا ثروتهم دون هوادة لتحريض العرب المجاورين على حمل السلاح ضد المسلمين. إذن هذه كانت الخلفية المعينة وراء ما قرر النبي صلى الله عليه وسلم بحسب توجيه الله تعالى له للتقدم إلى خيبر. يقول العلامة ابن سعد: إن غزوة خيبر وقعت في جمادى الأولى في السنة 7 من الهجرة. وقال ابن عقبة وابن إسحاق: ولما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة من الحديبية مكث بها 20 ليلة أو قريبا منها، ثم خرج غاديا إلى خيبر في المحرم. ذكر الصاحب زادة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في نهاية كتابه سيرة خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم في العناوين التي سجلها للجزء المتبقي من كتابه أن غزوة خيبر وقعت في شهري محرم وصفر من السنة 7 للهجرة. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: بعد عودة الرسول صلى الله عليه وسلم من الحديبية انتظر 5 أشهر ثم قرر نفي اليهود من خيبر. كانت خيبر على مسافة قليلة من المدينة، فكان سهلا على اليهود بوجودهم فيها أن يستمروا في المكايد والمؤامرات ضد المسلمين. لذا خرج الرسول صلى الله عليه وسلم إليهم في وقت ما من أغسطس آب 628 ميلادية مع 1600 صحابي. يذكر بعض المؤرخين تاريخ صلح الحديبية بعد 5 أشهر منها، وقد ذكر ذلك المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا في مقدمة تفسير القرآن. إن غالبية المؤرخين والمحدثين يقولون إنها وقعت بعد أيام قليلة من صلح الحديبية في شهر محرم، وتبنى ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه أيضا الرأي نفسه، والله أعلم بالصواب. كان صلح الحديبية في الحقيقة فتحا عظيما، وقد عده القرآن الكريم فتحا عظيما حيث قال: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. وكان الفتح المبين هذا هو الباب الذي مر منه فتح خيبر ومكة كأعظم الفتوحات. وقد أعد الله تعالى وعد فتح خيبر في ذلك الوقت عند الرجوع من صلح الحديبية، حين نزلت سورة الفتح بين مكة والمدينة. أعطى الله تعالى في هذه السورة بشرى فتح خيبر كذلك قائلا: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
ومغانم كثيرة يأخذونها، وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه، وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة، أي رزقهم فتح خيبر وغنائم كثيرة من أموالها. وجاء في تفصيل إعداد الجيش والاستخلاف على المدينة أنه عندما نادى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخروج إلى خيبر أعلن أنه لن يخرج معه إلا من شهد صلح الحديبية. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يخرج معي من كان خارجا في الغنائم، إنما يخرج معي من كان لا يريد إلا الجهاد. وقال ابن هشام: استخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم نميلة بن عبد الله الليثي رضي الله عنه على المدينة، بينما قال الإمام البخاري: استخلف عليها سباع بن عرفطة رضي الله عنه. قال العلامة ابن إسحاق وابن سعد: لم تكن الرايات إلا يوم خيبر، وإنما كانت الألوية قبل ذلك، فأعطى رسول الله صلى الله عليه وسلم كل واحد من أبي بكر وعمر وحباب بن المنذر وسعد بن عبادة راية راية. وكانت راية رسول الله صلى الله عليه وسلم سوداء من برد لعائشة رضي الله عنها تدعى العقاب، وهذه الراية هي التي كان يحملها حباب بن المنذر. وفي رواية أن راية سلمها النبي صلى الله عليه وسلم لسيدنا علي رضي الله عنه أيضا، ولكن كان ذلك بعد وصوله إلى خيبر، ذلك أن عليا رضي الله عنه لم يستطع الخروج مع النبي صلى الله عليه وسلم إذ كان مصابا في عينه بالرمد، ولم يستطع الرؤية على الإطلاق، ولكنه شعر بالقلق ولم يصبر، ووصل بعد ذلك إليه صلى الله عليه وسلم في خيبر. وكانت أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا السفر، وفي رواية أن 6 وفي رواية 20 من الصحابيات أيضا خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وشهدنا هذه الغزوة. قالت أم سنان الأسلمية: لما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة خيبر جئته فقلت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لو أذنت أخرج معك في وجهك هذا، أخرز السقاء وأحفظ الرحل والمتاع وأداوي المريض والجريح إن كان. فسمح لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما جاءت نسوة من بني غفار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا له: يا رسول الله، قد أردنا أن نخرج معك إلى هذه المعركة فنداوي الجرحى ونعين المجاهدين بما استطعنا. فسمح لهم أيضا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: على بركة الله. لما علم يهود المدينة باستعداد رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة الكرام للمسير شق ذلك عليهم، وعرفوا أنه إن دخل خيبر هلكت خيبر كما هلكت بنو قينقاع والنضير وقريظة. وكان يهود المدينة أهل ثراء، وكان المسلمون بالمدينة يقترضون منهم لضيق يدهم،
والآن سعى هؤلاء اليهود في مضايقة هؤلاء المسلمين محاباة ليهود خيبر وعرقلة لهذه المعركة. فطالبوا المسلمين بدفع القرض فورا. وهناك قصة صحابي بهذا الصدد. فعن ابن أبي حدرد قال: كان لأبي الشحم اليهودي علي 5 دراهم، وفي رواية 4 دراهم، فطالبني بها، فقلت: أجلني فإني أقضيك حقك إن شاء الله بعد العودة من خيبر، لأن الله تعالى قد وعد نبيه صلى الله عليه وسلم أن يغنمه خيبر. فقال أبو الشحم اليهودي حسدا وبغيا: أتحسبون أن قتال خيبر مثل ما تلقون من الأعراب؟ فيها والتوراة 10,000 مقاتل. وترفعا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. انظروا، إن الأيام كانت أيام حرب، ولكن هذا اليهودي كان يؤيد ويتعاطف مع يهود خيبر إلى حد التعصب، مستهزئا بالمقاتلين المسلمين. ومع أن النبي صلى الله عليه وسلم كان حاكم الدولة وكان بوسعه معاقبة هذا اليهودي، ولكنه صلى الله عليه وسلم قدم أسوة رائعة لضبط النفس والصبر والأناة والعدل والإنصاف والتسامح، حيث قال للصحابي: أعط هذا حقه. فقال ابن أبي حدرد: والذي بعثك بالحق ما أقدر على دفع حق هذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أعطي حقه كيفما استطعت. قال ابن أبي حدرد: فنزعت عمامتي من رأسي وجعلته مئزري، وأخذت بردتي وبعتها في السوق ودفعت لليهودي حقه، ولبست ثوبا آخر، وكان هذا الثوب الآخر قد آتتني صحابية كبيرة السن هدية لما علمت بالقصة كلها. وآتى الله هذا الصحابي من غنائم خيبر مالا، كما غنم امرأة بينها وبين أبي الشحم اليهودي قرابة فباعها منه. لم يكتف يهود المدينة بالتعبير عن حقدهم وعدائهم وتعصبهم ضد المسلمين عند سماع خبر مسيرهم إلى خيبر، بل استأجروا أعرابيا من قبيلة أشجع وأرسلوه على الفور نحو خيبر، وزودوه بالمعلومات اللازمة عن استعدادات المسلمين للقتال، وبعثوا معه برسالة بأن عليهم أن يقاتلوا المسلمين بشجاعة. والحق أن أعداء المسلمين ما كانوا بحاجة إلى أي جاسوس، لأن المنافقين في المدينة كانوا ينجزون هذه المهمة بسرعة كبيرة. ففي هذه المناسبة أيضا لم يسكت رئيس المنافقين عبد الله بن أبي بن سلول، بل أرسل فورا بواسطة أحد أعوانه إلى يهود خيبر رسالة فحواها: إن محمدا صلى الله عليه وسلم قادم إليكم، فخذوا حذركم واجمعوا أموالكم في حصونكم، واخرجوا إلى الساحة لقتال المسلمين ولا تخافوهم مطلقا، فعددكم كبير وقوم محمد صلى الله عليه وسلم قلة وليس معهم إلا القليل من السلاح. ولما علم يهود خيبر بذلك عقد كبراؤهم اجتماعا حصل فيه اختلاف بينهم، حيث ورد أن يهود خيبر لما علموا بمسير جيش المسلمين عقدوا اجتماعا للتشاور حول مواجهة الجيش الإسلامي. وفي هذا النقاش طرح زعماء اليهود مقترحات مختلفة، فكان رأي فئة منهم أن يتحصنوا بحصونهم ويقاتلوا من وراء الأسوار، مما سيؤدي في النهاية إلى تراجع المسلمين عن الحصار. ولكن اقترح أبو زينب شقيق مرحب البطل الشهير في خيبر أن يقاتلوا خارج الحصن في الميدان
بدلا من القتال من خلف الأسوار، لأن يهود المدينة قبل ذلك رأوا نتائج القتال متحصنين بالحصون إذ انتصر عليهم المسلمون. لكن الفئة الأولى رفضت هذا الاقتراح قائلة إن حصوننا أقوى بكثير من حصونهم. وكان هناك اقتراح ثالث، وكان أشد غطرسة وجرأة من قبل هؤلاء اليهود، وكان من سلام بن مشكم قائد جيوش خيبر، حيث قال: يجب أن نخرج نحن لغزو المدينة ونقتل المسلمين مع جميع أعواننا. ووافقت الأغلبية على هذا الرأي، ولكن سيد خيبر كنانة بن أبي الحقيق عارضه وقال: إن حصوننا ليست كحصون يثرب. وقد بلغ من كبره وغروره أن قال إن محمدا صلى الله عليه وسلم لن يجرؤ أبدا على القدوم إلينا. غير أن جميع الزعماء اتفقوا على إرسال وفد إلى القبائل المجاورة المحنكة في القتال لطلب المساعدة العسكرية منهم، فشكلوا وفدا مكونا من 14 شخصا يقوده سيدهم الأعظم كنانة نفسه وفقا للتقاليد. وتوجه هذا الوفد إلى بني أسد وغطفان وقبائل أخرى، وطلب منهم المساعدة العسكرية في مقابل نصف المحصول السنوي لخيبر. وتصرفت بنو مرة ببصيرة، حيث رفضت تقديم مثل هذه المساعدة لليهود، ولكن القبائل المقاتلة مثل بني أسد وبني غطفان أرسلت على الفور قوة قوامها 1000 جندي مدجج بالسلاح، ومع وعدهم بإرسال قوة إضافية قوامها 4000 مقاتل، وبدأوا في الاستعداد لذلك. على أي حال، هناك تفاصيل أخرى لها وسأشرحها بإذن الله في المستقبل. أما الآن فأريد أن أذكر بعض المتوفين، وأولهم السيد محمد أشرف ابن السيد محمد بخش من مندي بهاء الدين، الذي توفي بقضاء الله في الأيام الماضية. إنا لله وإنا إليه راجعون. ترك خلفه 3 بنات و6 أبناء. أحد أبنائه السيد كاشف جاويد يخدم الجماعة في السنغال كنائب رئيس الدعاة وأمير الجماعة، ولم يتمكن من حضور جنازة والده. يقول ابنه الداعية المذكور إن والده كان إنسانا طيبا بسيطا طيب القلب يخشى الله، كان شديد الحب للأحمدية والخلافة، كان الأحمدية الوحيد في عائلته، وكان يقول دائما: حصلنا على كل شيء بسبب الأحمدية. كان ينصح أولاده دائما بالتمسك بالأحمدية والخلافة. يقول إن جدي السيد محمد أعظم بايع في عام 1968 تقريبا في قرية بهابرة بسرغودا، وفي ذلك الوقت نفسه أصبح والدي أيضا أحمديا، ثم بايع أخوه الوحيد من والدته. ترك المرحوم قريته بعد دراسته الثانوية من أجل العمل في مصنع شاه تاج للسكر في مندي بهاء الدين، حيث بقي يعمل حتى نهاية حياته. تعلم قراءة القرآن الكريم في سن متقدمة بشغف كبير، ثم كان يقرأه بجد ومحبة لدرجة أنه كان يختمه مرة أو مرتين كل شهر. أما في رمضان فكان يختمه 2 أو 3 مرات. كان يساعد الفقراء بشكل خاص، ولم يكن يرد أحدا من عنده خالي اليدين. يقول الداعية: كان يقول لي دائما أن ما ينعم الله تعالى علينا بأفضاله إنما هي ببركة كونك وقفا لخدمة الجماعة. يقول ابنه السيد مبشر جاويد: أشغل منصب سكرتير المال من سنوات عديدة،
وكان والدي منتظما دائما في دفع التبرعات. عندما كان يحصل على المعاش كان يحاول دفع تبرعاته لسنة كاملة، وكان قلقا حتى عند وفاته تجاه تبرعاته، ما إذا كانت قد تم دفعها بالكامل أم لا. وفي النهاية كان شاكرا لله أنه وفقه لدفع جميع تبرعاته رحمه الله تعالى، وغفر له وعامله بالرحمة، وألهم جميع أهله الصبر والسلوان. الذكر الثاني هو للسيد حبيب محمد شاتري، نائب أمير كينيا الثاني، وهو ابن السيد محمد حبيب شاتري. كان من أصل عربي، وتوفي في الأيام الماضية عن عمر يناهز 56 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان منضما إلى نظام الوصية، وترك خلفه والديه وزوجته و3 أطفال. يقول أمير الجماعة في كينيا السيد محمود طاهر إن أجداده كانوا من اليمن. بايع والده السيد حبيب شاتري في أغسطس عام 1982، وكان من الأحمديين المخلصين، وكان المرحوم ابنه الأكبر، وبايع بعد فترة قصيرة من بيعة والده، ثم حافظ على عهد البيعة حتى وفاته. تلقى تعليمه الأساسي في مومباسا، وكان طالبا متميزا أرسلته المدرسة للدراسة في فرنسا لفترة وجيزة. كان دائما يصف لقاءاته مع الخلفاء كأفضل لحظات حياته، وكان قد التقى بالخليفة الرابع والتقى بي أيضا. حظي بفرص متنوعة لخدمة الجماعة، وعند وفاته كان يشغل منصب الأمين الوطني للتعليم ونائب أمير كينيا الثاني. يقول أمير الجماعة: أعرفه منذ 20 عاما، وكان يحترم الواقفين جدا، ويؤدي المهام الموكلة إليه بجدية تامة دون الحاجة للتذكير. كان مواظبا على الصلوات، مراعيا لشعائر الله وحدوده، منتظما في التبرعات، ذا أخلاق حميدة، يهتم بالفقراء، مطيعا لوالديه، مؤديا حقوق إخوته وأخواته الصغار، صائب الرأي، وإنسانا مخلصا ووفيا. شغل مناصب عليا في شركات كبرى، ومن الله عليه بالسعة المالية أيضا، وكانت له علاقات مع الساسة والحكوميين والمتدينين، لكنه لم يخفي أحمديته قط، بل أعلنها وبشر بها. ولهذا السبب حضر جنازته شخصيات رفيعة من مومباسا في المجالات السياسية والتجارية والاجتماعية، رحمه الله تعالى، وغفر له وعامله بالرحمة، وألهم جميع أهله الصبر والسلوان والعزاء. الذكر الثالث هو للسيد أنوبي مادينغو. كان رئيسا لأحد فروع الجماعة في زيمبابوي، وقد وافته المنية في الأيام الماضية. إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول ابنه السيد يوسف أنوبي رئيس الجماعة في زيمبابوي: كان والدي في البداية مسلما من أهل السنة ومعارضا للجماعة الإسلامية الأحمدية، إلا أنه كان يكن في قلبه حب الإسلام. كان سابقا يعيش في ملاوي، حيث واجه معارضة كبيرة، ومن ثم انتقل إلى زيمبابوي، وبسبب حبه للإسلام جمع الناس حوله وأقام صلوات جماعية في منطقته، وكان في قلبه لوعة أن يصبح مسلما حقيقيا. ثم تم تواصله مع الجماعة لاحقا، وحدثت نقاشاته المفصلة مع الداعية السيد سميع الله، وعلى إثرها اعتنق الأحمدية، وكان أول أحمدي في منطقته. واجه معارضة بعد اعتناقه الأحمدية، استخلى عنه أصدقاؤه الذين كان قد جمعهم سابقا، وضيقوا عليه كثيرا، فاضطر لترك مركزه للصلاة
الذي كان قد جمع هؤلاء فيه للصلاة بالجماعة، وأصبح يصلي الصلوات وصلاة الجمعة في بيته مع أفراد أسرته. على أي حال، لم يستسلم للوضع، بل استمر في التبليغ. كان شخصية مؤثرة، فسمع منه كثير من الناس دعوة الأحمدية، وبالتالي انضموا إلى الجماعة عن طريقه. اشترى أرضا من ماله الخاص، حيث يبنى الآن أول مسجد للجماعة الأحمدية في زيمبابوي، وكان يتمنى أن يكتمل بناؤه في حياته، إلا أنه لم يتم ذلك وهو لا يزال قيد البناء. وصفه ابنه بأنه كان وفيا صادقا وأمينا، كان يحل نزاعات الناس بحكمة بالغة، كان محل ثقة بين الناس حتى قبل أن يتم انتخابه رئيسا للجماعة، وكان يساعد المحتاجين من موارده الشخصية، وكان منزله دائما مليئا بالضيوف، وكان يرتبط بالجماعة بأواصر إيمانية عميقة، وكان يحث الجميع على الارتباط بالجماعة. ترك خلفه 8 أولاد، أحد أبنائه السيد يوسف يشغل منصب رئيس الجماعة في زيمبابوي، وأحد أحفاده السيد قاسم أنوبي أصبح الداعية المركزي الأول في زيمبابوي الذي تخرج من الجامعة الأحمدية، رحمه الله تعالى وغفر له وأنزل عليه رحمته، وأدام تعاليم الجماعة في نسله، ووفقهم للعمل بحسناته. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.